تغيرت الوقت ودار الزمان، الماضي مشى ومشى معاه الانسان، قلالوا العشران وكتروا العديان، مشى الخير وراحت البال والاطمئنان، مشات البساطة والامان، مشات اللمة واللعب بين الدراري الصغار، مشات الحشمة والوقار من الناس الكبار، الهضرة والنشاط هجروا قلب الدار، عوضتهم الفضائيات برامج التكلاخ ومسلسلات العار، ولاو الازواج خدامين طول النهار، الزيارات مع الاهل غير بالعبار، الخدامة هي اللي تتربي ليحين عليها الاعباء وما جيبين ليها اخبار. اما الولاد كلها يلغي بلغاه، الدري ملهي مع البلاي ما بقاش عاقل على مو باه، والبنت ساده عليها بيتها يعلم الله، تتجمعهم غير الطبلة د الاكل وتفرقهم الجالاكسي والابل. ولا بنادم هشيش ديال الكرتون، عايش مسجون تصاب بالجنون، مسكون بالايباد والتليفون، تهضر معاه تلقاه تيسبح مفتون، ودنو مع الايتون في الواتساب تابع ستون، في الزنقة يقلب على بوكيمون. الله يرد بينا في هذا الكون. صبحت النفوس معذبة عايشه في الروتين والضيقه، زربانه ما تصبرش دقيقة، الانانية كلها وراسي والتفريقه، الغدر زاد وقلالة الثقة، كلشي خدام بدهن مريقه، هاك وريقه ورا وريقه، الطمع ولا يخلع والكذوب لبستو بالحقيقة. كثر الظلم والحقره والمشاكل بين الراجل والمراة، الناس شبعه كريدي واقفة على جمرة، متكوكه بيبره غادية وحاديه راسها من الكريساج والشفره. زمان هذا ولا بنادم يعبر ويتعبر بالماده اللي صبحت مقياس ديال التعاسة والسعادة، ما بقى حد يرضى بالقليل، خاص ديما الزيادة. عندك المال يرفعوك يعرفوك، ما عندكش يخبطوك يحبطوك يقتلوا فيك الارادة. القراية ما تتاكلش سير بخر بالشهادة، الوقت عطات قيمة للتفاهه والبلاده. الناس على الخير ما بقات قاده، ما بقاش على من تعول في وقت الشدة، كثروا الحساده، القلوب جامدة حاقده، للرحمة فاقده، وجوه قاصحة وعقول شارده، في الدنيا شاده وعلى وسخها كاده. زمان هذا مشات النية في العبادة، كثر السحور والشعوذة، الاجر هجر السجادة، والناس عايشه في التقليد والعادة. الاغلبية تتسنى تجيها حتى لفمها اللقمة، تكون نعمه ولا نقمه، تتسنى الذهب والفضة يقطروا عليها من السماء. العجز لبس عصر السرعة، والامال ولا غير في الله ولا في القرعة. قبل كانت في الحركة بركة، واليوم بنادم جالس ليل ونهار مقابل عنكبوت الشبكة، حتى دماغو تبلوكا هارب من الواقع المر وعيشه البراكه. قبل كان الانسان تيدير الخير وينساه، واليوم تياخذ سيلفي معاه. قبل كانت البنت تتسنى يجي يخطبها الشريك، واليوم تتقلب عليه بالشاط والكليك. قبل كان الزين تيحشم على زينو، واليوم صابغ وجهه مقزب رجليه ومطرطق عينو. قبل كان الا مشى الزين بقاو حروفو، واليوم الا مشى الزين بقى البوتوكس والتجميل وكمامر تيخوفو. قبل تيقولوا الفقيه اللي نتسناو بركته دخل الجامع ببلغتو، واليوم الفقيه اللي نتسناو بركته قول بأمه بلحيتو. قبل كان الصديق فوق الصديق، واليوم الصديق الا ما عندكش يصطم عليك ويكمل الطريق. قبل كان عار الجار على جارو يحترمو ويعرفو مقدارو، واليوم كل واحد سد عليه باب دارو وقابض تيقارو، ولا مضارب مع جارو فاضح اسرارو. قبل تيقولوا العقبة في وجه الحباب حدوره، واليوم العقبة في وجه الحباب بحال الا طالع للسحاب. الحاصول كثروا العقابي في هذا الزمان، مع كثرة القومان وقلة الايمان. السفيه اللي تابع طريق الشيطان هو اللي عنده القيمة ومرفوع عليه الشان، كيف ما قال المجدوب سيدي عبد الرحمن: يا الزمان الغدار يا كسرني من دراعي، نزلت من كان سلطان وركبت من كان راعي. امضاء العمارتي مراد.